وافقت؟ ايه السؤال ده؟ ما هي لو كانت رفضت كان زمانك مطلقها وبرضه كانت هتبقى معانا. استغفر الله العظيم يا رب. نور اكتر واحده اتظلمت في الحوار ده. اتظلمت؟ انت ايه؟ من هنا حجر؟ مفيش اي سنس بعد كل اللي حكيتهولك ده ومش حاسس ان هي اتظلمت؟ بعد كل اللي انت حكيته لي ده انا شايف ان كلكم على بعض كده شويه مجرمين، وكل اللي انت قلته ده هترجع تقوله تاني بس قدام هيثم بيه. طب بص هناك كده.